والناس فعلا عم تشتكي، وتحديدا من فئة ال 500 ليرة. هي ام قمح هي اللي عم تتزور، كونه هي اكثر شيء هيك دسمة وحرزانة. المهم هلا كيف بدك تفرق او تميز الصحيح من المزور؟ عزيزي المواطن ركز معي هون، انت بدك تستخدم حواسك. فيك اول شيء عن طريق حاسة اللمس. المو مزورة بتكون كلمة المصرف المركزي نافرة، والخطوط على الأطراف نافرة، وتحت النجمة في رقم 500 أيضا بيكون نافر. بدك عن طريق حاسة النظر موجود، حط عليها، ضرب عليها فلاش الموبايل، إذا شفت عقاب على يسار الخط الفضي بتكون صحيحة، ما شفت العقاب بتكون أكلت الصواب. يعني اليوم مثل ما بتشغل لي حسك الاستخباراتي وقت حدا بده يعطيك $100 وبتقعد هيك تحسوسها وتلمس فيها يمين ويسار، كمان بال 500 الجديدة نفس الشيء. طلعت بتحب اللمس، المسها، قلبها، عمل لها فحص قبل ما تاخدها.